قال الله تبارك وتعالى في مقام آخر: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال الله تبارك وتعالى في موضع آخر: إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. وقال الله تبارك وتعالى في مقام آخر: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم عليه. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم، ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. إنه تعالى جواد قديم كريم ملك بر رؤوف رحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: أنا مدينة العلم وأبو بكر أساسها، وعمر جدارها، وعثمان سقفها، وعلي جنبارها. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: فاطمة بضعة مني. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: الحسن والحسين هما ريحانة من الدنيا. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: أصحابي كالنجوم، فبأيهم اقتديتم اهتديتم. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: خير القرون قرني، ثم الذين يلونهم، ثم الذين يلونهم. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: والله لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: لا إيمان لمن لا أمانة له، ولا دين لمن لا عهد له. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: خير الناس من ينفع الناس. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: إنما الأعمال بالخواتيم. اللهم انصر من نصر دين سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وأصحابه وبارك وسلم واجعلنا منهم، واخذل من خذل دين سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وأصحابه وبارك وسلم ولا تجعلنا منهم. تعادلوا عباد الله، رحمني ورحمكم الله. يا الله، رحمني ورحمكم الله. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأعز وأجل وأتم وأهم وأعظم وأكبر، والله يعلم ما تصنعون. दीन की बात फैलाना जारिया है, सवाब की नीयत से वीडियो को शेयर जरूर जज़ाकल्लाह।